جيت من ظليمة بناتي وابني. خلوني بالشارع افتر. رحت لصديقتي، بقى 6 اشهر يمها. عيني من ظل 6 اشهر اجى الوزير، قالوا يا اجى الوزير بهالمنطقة هاي. رحت عليه واجهته، قلت له استاذ انا هيك قصتي وهيك قصتي، انا مود الراتب مالتي. قال مو تدللين يا راتب، راتب شنو؟ يقول لي بناتي ما يردني، اروح لهاي ما تريدني، اروح لذيك ما تريدني، اروح لذيك ما تريدني، ابني متزوج ما يريدني، مصرف ما يدز لي، ضالة ماكو سبب. على الحلال من ما تابوا هسه اخذ الاول والتالي وراح تزوج بي. اي ربينا وتعبيت وكبرت، ونسوي مميات ونطبع حلوكين من الولد البنات. اي وهو ما مقصر وياي ابو جهالي وراح لك فدوه، هو مات ولعبوا بحالي دمروني. ارجع لي للبنات ما حتريدني، ما حتريدني. بس الوحيدة البارحة جتني بنيه كبيرة، الوحيدة البارحة جت علي هيك من ورا خشمها والله، جت قعدت شوي وشونك وما ادري شنو وهاي، خلت راحت كل شيء ماكو، لا شيء ولا هاي. ما يقصرون السيد حسين مدير مالتي على عينه. رحت للعمرة وقاعي شيلني على قلبه، سوالي عملية. اي والله ماما يعني ما قصروا، هذا وليد وهم ويانا راح للعمرة، شالوني بالصلوات. هاي بعد هاي نسوها كلها نسوها، ما عليهم لا بهم ولا بشي ولا بهاي، كش نسوني.